بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ، اما بعد۔ دو سوالات کے جواب سماعت فرمائیں۔ پہلا سوال زکوٰۃ کے حوالے سے ہے۔ ایک بھائی نے یہ پوچھا ہے کہ رشتہ داروں میں سے کن کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں اور کن کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے۔ اس بارے میں ایک اصول یہ ہے، شریعت کا متفقہ اصول، کہ ہر وہ رشتہ دار جس کو نفقہ دینا، خرچہ دینا انسان کے ذمے ہو، اس کو بندہ زکوٰۃ نہیں دے سکتا۔ اب جن کو خرچہ دینا، نان نفقہ دینا بندے کے ذمہ ہوتا ہے، بیوی بچے، والدین بوڑھے ہیں، وہ اس میں شامل ہیں، تو ان کو بندہ زکوٰۃ نہیں دے سکتا۔ لیکن اگر بھائی ہیں، بہنیں ہیں، اگر وہ مستحق ہیں تو بھائیوں کو، بہنوں کو اور اس طرح باقی عزیز و اقارب جو ہیں ان کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے۔ اس میں ایک وضاحت یہ ہے کہ خاوند کے ذمے تو بیوی کے جو اخراجات ہیں وہ خاوند کے ذمے ہیں، خاوند کسی صورت میں بیوی کو زکوٰۃ نہیں دے سکتا۔ لیکن اگر ایک واقعہ ہے حدیث کی کتابوں میں، سیدنا عبداللہ بن مسعود بڑے ایک مشہور صحابی ہیں، یہ غریب تھے لیکن ان کی شادی ایک امیر صحابیہ سیدہ زینب سے ہو گئی۔ عرب کلچر کے مطابق ایسے ہوتا تھا کہ عورت کی جو جائیداد اس کے نام ہوتی تھی یا اس کے پاس ہوتی، وہ اپنے پاس رکھتی تھی۔ خاوند نہ تو تقاضے کرتا تھا، مطالبے کرتا تھا، اور نہ ہی وہاں کا کلچر تھا۔ عورت خود بھی مالدار ہوتی تھی۔ تو عبداللہ بن مسعود کی بیوی مالدار تھی، تو عبداللہ بن مسعود غریب آدمی تھے۔ تو بیوی نے ایک دن کہا کہ عبداللہ، کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ میں جو زکوٰۃ دوسرے لوگوں کو دیتی ہوں وہ زکوٰۃ میں آپ کو دے دوں؟ تو عبداللہ بن مسعود نے کہا کہ میں اس بارے میں اللہ کے رسول علیہ السلام سے پہلے رہنمائی لوں گا، ایسے زکوٰۃ نہیں لوں گا۔ آپ سے جب پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا، جی عبداللہ، آپ کی بیوی آپ کو زکوٰۃ دے سکتی ہے، کیونکہ بیوی کے ذمہ خاوند کو خرچہ دینا نہیں ہوتا۔ ہاں البتہ خاوند بیوی کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے۔ والدین کو بھی کسی بھی صورت میں، والدین ایک بڑا عزت والا، احترام والا رشتہ ہے۔ جب وہ بندے کے پاس بڑھاپے میں ہیں تو زکوٰۃ کے پیسے کم از کم ان کو نہ کھلائے جائے۔ دوسرا ایک سوال صبح و شام کے اذکار کے حوالے سے، کہ صبح و شام کے اذکار کا ٹائم کب سے کب تک ہے؟ صبح کے جو اذکار ہیں وہ صبح کی اذان جب ہو جاتی ہے، صبح کے اذکار کا ٹائم شروع ہو جاتا ہے، اور اس کے بعد آپ کچھ اذکار اگر اذان کے بعد کر لیں یا نماز کے بعد کر لیں تو یہ ٹائم ہے صبح کے اذکار کا۔ اسی طرح جو شام کے اذکار ہیں وہ مغرب سے پہلے، عصر کے بعد، عصر کے بعد شام کے اذکار کا ٹائم شروع ہو جاتا ہے۔ آپ ان کو عصر کے بعد بھی کر سکتے ہیں، مغرب کے بعد بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اس میں آخری یہ میں گزارش کروں گا، اذکار کے حوالے سے ایک کتاب ہے جو بڑی اتھینٹک کتاب ہے، حصن المسلم کے نام سے۔ ایک عرب سکالر ہیں، اس کی ٹرانسلیشن پاکستان کے اندر دارالسلام جو ایک بڑا مشہور ادارہ ہے، اس نے بڑے اچھے طریقے کے ساتھ اس کو شائع کیا ہے۔ حصن المسلم کتاب کم از کم ہمارے گھروں میں ہونی چاہیے۔ اس کے اندر صبح و شام کے اذکار بندہ صبح دیکھ کے پڑھ سکتا ہے، شام کو بھی دیکھ کے یہ اذکار پڑھ سکتا ہے۔ اگر کوئی بندہ زبانی یاد نہیں کر سکتا تو یہ بہترین طریقہ ہے صبح و شام کے اذکار کو پڑھنے کا۔ السلام علیکم۔ اللہ اکبر۔ الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا. ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا. ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا. ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا. ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء محيطا. ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما. وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا والصلح خير وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة
وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما وإن يتفرقا يغني الله كلا من سعته وكان الله واسعا حكيما ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا ولله ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن يشأ يذهبكم أيها الناس ويأت بآخرين وكان الله على ذلك قديرا. من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة وكان الله سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. يا أيها الذين آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما. ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الصلاة الوتر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك فإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات
والمسلمين والمسلمات وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم العن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا قبل الموت وارحم لنا عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت ولا تحاسبنا يوم القيامة. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم انصر المسلمين في فلسطين. اللهم انصر المسلمين في فلسطين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المسلمين في غزة. اللهم انصر المسلمين في فلسطين. اللهم أهلك الظالمين بالظالمين. اللهم أهلك الظالمين بالظالمين. اللهم احفظ مسجد الأقصى من اليهود. اللهم احفظ مسجد الأقصى من اليهود. اللهم اشف كل مريض. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين يا شافي الأمراض. اشف مرضانا ومرضى المسلمين يا قاضي الحاجات. اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل صلاتنا وقيامنا وصلاتنا وصيامنا وعبادتنا. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.